وصاك الشهيد قبل ما يستشهد؟ وصاني إني ما أوحش عليه ولا عيط ولا أزعل ولا حدا إنه تشيل بدي يتحمل يصبر، ويدعوا لي وهنوني تشيل كرايبي هنوني بشهادتي أشكل لي. الحمد لله يا ما يا عاطب اللي استشهد في السلام انت هيك بدك. يعني بحط من كيسه مصاري بس الشهاده، قال لي في بعد الشهاده يوم كنت حلمت لك انك تستاهلي، قال لي في بعد الشهاده، قلت والله يما يا عاطف ولادتك صغار وشو هذا اللي بتقول فيه، بتعرف يما كلب الام؟ قال لي يما والله ما والله كل سعيد مسعد يما، قال لي واجعها التلفزيون اللي استشهدوا، قلت انا مثلهم خليني مثلهم، نطقها قال لي خليني مثلهم وهنيني يما هنوني اذا استشهدت يما هنوني، ديري بالك اوعي تزعلي، هذا انا اللي بدي اياه يما، انا حاب يما انا استشهد.